الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فقد عرفت بين إخوان المؤمنين بخواطري حول القرآن الكريم، وخواطري حول القرآن الكريم لا تعني تفسيرا للقرآن، وإنما هي هبات صفائية تخطر على قلب المؤمن في آية أو بعض آية. ولو أن القرآن كان من الممكن أن يفسر لكان صلى الله عليه وسلم أولى الناس بتفسير هذا القرآن، لأنه عليه نزل وبهم فعل. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بين للناس على قدر حاجتهم في البيان، فبين لهم الأحكام التكليفية التي يساب المرء إن فعلها ويعاقب إن تركها. أما كل ما يتعلق بكونيات الوجود وأسرار القرآن حول ذلك الوجود فقد اكتفى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما علم هو نفسه، واكتفى بأن علم منها ما وجد عنده استشرافا للفهم، ولكنه لم يشع ذلك ولم يعمم، لأن العقول قد لا تتقبله. والقرآن لم يأتي ليعلمنا كيف نوجد أسرار الوجود، وإنما جاء القرآن ليكنز أسرار الوجود حتى تجيء العقول ذوات الاستعداد لأن تفهم السر، لأنها حامت حوله بحركة الحياة. حينئذ يكون عطاء القرآن للسر عطاء مجذوبا إليه، لأن الذي يبحث فيه له نشاط فكري حوله. ولذلك لا نجد أن صحابيا من صحابة رسول الله سأله عن شيء كما لم يسأله عن ألف لام ميم ولا عن حاميم عين سين قاف، مع أن رسول الله استقبل أناسا كثيرين يؤمنون بكتاب الله، واستقبل أناسا كثيرين يكفرون بما أنزل الله، وكانوا يريدون أن يقيموا الحجة على رسول الله في أنه أتى بشيء هراء كلام مجانين. فهل سمعنا أن كافرا من الكفار العتاه قال للقوم وهم بلغاء فصحاء يجيدون العربية ملكة لا صناعة، هل سمعنا من واحد من الكفار أن قال ماذا يعني ألف لام ميم وماذا تعني حاميم عين سين قاف؟ كيف يمر على المكابر المنكر مثل هذه الفواتح للصور ولا يجد فيها ما ينقض على رسول الله شيئا من أمره؟ لا شك أنه انفعل لها، وإن لم يؤمن بها ولم يجد فيها أي شيء يمكن أن ينقض به على رسول الله ليهدم قرآنه هذا. إذن فلا المؤمنون به سألوه عنها ولا الكافرون به سألوه عنها، مع أنهم كانوا حريصين على أن ينقضوا رسول الله بأي شيء من الأشياء. فلو كان في ذلك شيء مما يريدون لقالوا للناس ما هذا، ولكنهم كانوا يقولون لا تسمعوا لهذا القرآن. ومعنى لا تسمعوا لهذا القرآن أنهم يعتقدون مع أنهم كافرون به أن الذي يسمع القرآن سيجد له الأخذ وسيجد له الأسر وسيجد له الحلاوة
وسيجد له التأثير. فالكفار يخافون إن سمع الكفار القرآن أن يميلوا إلى القرآن، ولو كان القرآن لا يعطي شيئا من هذا لما همهم أن يسمعوا لهذا القرآن أو لا يسمعوا. ولا يكتفون بأن يمنعوا السماع للقرآن، بل يقولون والغوا فيه. الغوا فيه يعني شوشروا عليه. لا يمكن أن يكون ذلك إلا إذا كانوا أصحاب ملكة يفهمون تأثير القرآن في الملكة العربية. الرسول صلى الله عليه وسلم ترك القرآن فيما يتعلق بغير التكليف للزمن. لماذا؟ لأن القرآن كلام الله، والكون خلق الله، وفي الكون آيات يسميها الله آيات، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة. كل هذه آيات يسميها الله آيات، ويسمي ما ينزل من القرآن آيات. إذن ففي الكون آيات وفي القرآن آيات. الكون آياته تفسر آية القرآن. إذا ما زاد عن الأحكام المطلوبة فالزمن هو الكفيل بتفسيره. وكل ما يعطيه الله لبعض خلقه أن يعطيهم الشفافية لاستنباط الموجود في سر من أسرار القرآن عند استعداد الكون والعقول لتقبل ما في القرآن. نريد أن نقول لو أن القرآن ساعة نزل تكلم على كروية الأرض كلاما واضحا، هذا الكلام في أمر لا ينفع بل قد يضر. انتفاعي بالأرض وبما على الأرض مرهون بأن أعلم أنها كروية؟ لا، أنا أستفيد منها سواء علمت أنها كروية أو غير كروية، وبستفيد من الدورة سواء عرفت الدورة أو لم أستفد. إذن فالاستفادة من الشيء لا تتوقف على معرفة كنه الشيء، والكون موجود بكل خواصه ليفيد الناس. أنا ضربت مثلا مرة فقلت القروي الذي لم يعرف ثقافة كهربائية يأتي ليشعل المصباح بضغطه على زر خاص، هو ينتفع بهذا، لكنه أيعلم لماذا تأتي الكهرباء؟ ما يعرفش. إذن فعدم علمنا بالكروية وعدم علمنا بالدورة لا ينقض شيئا من فائدتنا من هذه الأشياء. فلو أن النبي تعرض لهذه المسألة تعريضا لا يناسب استعداد العقول في شيء، ربما صرفهم عن الأصل الفكري للقرآن والمنهجي وقالوا تخريف وكلام جنان وإلى آخره، فيترك الحق سبحانه وتعالى منافذ لوثبات العقول في العلم، حتى إذا وثبت العقول في العلم أمكنها أن تجد الخيط الذي يمكن أن يربطها بالكون كما خلق، ويجعل للعقول المعاصرة لنزول القرآن عطاء يفيدهم أيضا. ما فيش حاجة، ما نضروش بحاجة. فلو أن رسول الله فسر القرآن وأريد به الكونيات فيه لجمد القرآن، لأن من منا يستطيع أن يفسر بعد أن يفسر رسول الله؟ سيقف الأمر، وما دام يقف الأمر تأتي المعطيات الجديدة ولا تجد في القرآن عطاء لها. إذن فعدم تفسير رسول الله لكونيات القرآن هي التفسير لكونيات القرآن، لأنه وسع عطاء العقول، وكل من يستطيع أن يأخذ شيئا من الممكن أن يقوله. إذن فقد يكون في المنع عين العطاء. هذا القرآن، كلمة قرآن دي ساعة نسمعها نقوم نفهم المقروء، لأن قرآن مصدر، قرأ قرآنا زي غفر غفرانا،
وأصبح علما على الكمية الكلامية النازلة من الله على محمد صلى الله عليه وسلم بقصد التحدي، ويسميه الله كتابا. إذن هو قرآن وهو، فإن لاحظت القراءة فهو قرآن، وإن لاحظت الكتابة تسجيلية فهو كتاب. القراءة تستلزم حافظا يقرأ، إنما الكتابة لا تستلزم حافظا مستقبلا لمسجل فيه بالكتابة وبعد ذلك يقرأ من الكتابة. إذن فالقرآن بتسميته قرآنا وبتسميته كتابا دل الله بهذه التسمية على أن القرآن له وسيلتان من وسائل الحفظ، يحفظ في الصدور ويسجل في السطور، زي ما قيل أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولذلك حينما كتب القرآن كان زيد لا يكتب شيئا إلا إذا وجده مكتوبا واثنين حافظينه، يبقى دي بتؤيد. فلم يجد إلا آية واحدة لم يجدها، وجدها مكتوبة ولكنها كانت عند واحد فقط لا عند اثنين، إذن فقاعدته ستشذ. هو مش هيكتب كاتب القرآن ده إلا ما يوجد مكتوبا في السطور، ويكون اثنين من اللي حافظينه في الصدور يقولوا عليه. فوجد آية، هذه الآية لم يجدها محفوظة إلا عند واحد، فعلى قياسه ما كانتش تكتب. ولكن انظروا إلى الخواطر الإيمانية حين يقذفها الله لاستكمال منهجه. يقول هذا الكاتب: فذكرت أن الآية إنما وجدتها عند خزيمة لوحده، هو اللي حافظها. فذكرت كلمة رسول الله في قوله: من شهد له خزيمة فحسبه. الله، كأن النبي أعطى خزيمة نصاب شهادة. ودي لها حادثة، أن رجلا كان رسول الله قد استدان منه دينا، فجاء فقاضى رسول الله على الدين. فلما قاضى رسول الله على الدين الرسول قال: لقد أعطيتك. فقال: ابغني شاهدا. لم يكن أحد مع رسول الله. فجاء خزيمة بن ثابت ده وقال: يا رسول الله، أنا كنت حاضرا وأنت تعطيه هذا الدين. فالدائن سكت خلاص. لكن رسول الله بعد أن انتهى قال: يا خزيمة، أنت لم تكن حاضرا حينما أديت الدين لصاحبه، فكيف قلت أنك كنت معي؟ فقال: يا رسول الله، أصدقك في كل ما جئت به ثم أكذبك في كذا درهم؟ إذن ففقه الرجل استنبط أن رسول الله لا بد أن يكون صادقا، وإن كذبناه في هذه فقد كذبناه في كل استنباط. فرسول الله سر من الاستنباط، وسر من النفسية الصفائية اللي استطاعت أن تأخذ الإيه؟ الحجة. فقال: مثل هذا لا يجب أن يمر عليه مرة، بل لا بد أن يكرم هذا الفهم. فكرم هذا الفهم وقال: من شهد له خزيمة فحسبه. يبقى ما دام خزيمة يشهد يبقى انتهت المسألة. ليه؟ لأنه أحسن الفقه وأحسن الاستنباط. فسجلت الآية. إذن فالقرآن قرآن لأنه يقرأ، وكتاب لأنه يكتب. القرآن ده إذا أردنا أن نعرفه التعريف الحقيقي، هم ساعة يعرفون شيئا يقولون حده كذا، يعني تعريفه كذا، أو رسمه كذا. إذا أردت أن تعرف القرآن بقى تعريف، تقول: القرآن هو، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وتقرأ القرآن كله إلى أن تقول إيه؟ ملك الناس إيه؟
إله الناس، من شر وسواس الناس الذي يوسوس في من الجنة والناس. يبقى هو تبقى عرفت القرآن. يبقى ما هو القرآن؟ تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وتقرأ من أول الحمد إلى إيه؟ إلى آخر كلمة الناس اللي في آخر سورة الناس. يبقى هو ده القرآن. لكن العلماء حينما جاءوا ما حبوش بقى، قال لك القرآن نقدر نختصر التعريف بتاعه، نقول كلام منزل على محمد صلى الله عليه وسلم كده، بقصد التحدي والإعجاز علشان يبين منهج الله. ده كلام طيب قوي. طيب القرآن كأي كتاب هو من الله. من الله. ايه الميزه اللي للقران؟ طب ما هو برضه التوراه من الله، الانجيل من الله، الزبور من الله، صحف موسى كلها من ايه؟ من الله. لكن هذه الكتب كان المقصود بها المنهج فقط. لكن القران كان مقصود به حاجتين اتنين: المنهج والمعجزه الداله على صدق الرسول. لكن التوراه كانت منهجا فقط، والمعجزة غيرها وهي العصا. والإنجيل منهج فقط، والمعجزة كانت إبراء الأكمة والإيه؟ والأبرص. إذن فالمعجزة شيء والمنهج شيء آخر. لكن القرآن تميز بأنه المنهج والمعجزة معا. لماذا؟ قال لك لأن المناهج أنزلها الله على نية التغيير لها، والقرآن نزل على نية الثبات إلى أن تقوم الساعة. فلا بد أن يؤيد دائما بالمعجزة، وأن تكون المعجزة معه، بحيث يستطيع أي واحد من أتباع سيدنا محمد أن يقول محمد رسول الله وتلك هي معجزته. واحد يقول عيسى رسول الله، لا يستطيع أن يشير إلى تلك هي معجزته، لأن معجزته كعود السقاب ولعت وانتهت، فمن رأى السقاب والعا يحكم به، ودلوقتي ما يبقاش فيه. برضو اللي شاف معجزة عيسى العصا، اللي شافها آية زي عود الكبريت مرة واحدة، معجزة موسى. الله. إذن فمعجزة محمد صلى الله عليه وسلم تميزت بأنها كانت عين المنهج، والمنهج عين المعجزة، ودي مسألة مفقودة في الرسالات كلها. وأيضا تمثلت في أنها أمر موجود يمكن أن يشار إليه في أي وقت من الأوقات. أما المعجزات السابقة فكانت على قدر أزمانها التي جاءت لها وانتهت، فمن صدقها صدقها، ومن لم يصدقها خلاص هو حر. احنا لولا القرآن جه بها يمكن ما كناش نصدق. لكن أيستطيع واحد أن نقول له محمد رسول الله وهذه معجزته؟ وانظروا كيف قال في كونيات الحياة التي جاءت في القرن العشرين، وما حدش يقدر موجودة قدامه. ليه؟ لأن العمر في الرسالة القرآنية إلى أن تقوم الإيه؟ إلى أن تقوم الساعة. وما دام إلى أن تقوم الساعة وسيظل معجزة إلى أن تقوم الساعة، يبقى لازم عطاؤه كل يوم لازم يزداد ويبقى فيه إعجاز. وإلا لو صب القرآن عطاءه وإعجازه في قرن ثم جاء قرن آخر، أيستقبل القرن الآخر بدون إعجاز؟ ما يمكنش. يبقى لازم إعجاز القرآن يظل مستمر إلى أن تقوم الساعة. ولذلك يربطها الحق سبحانه وتعالى فيقول سنريهم آياتنا في الآفاق، هذه الآيات الكونية، وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه اللي هو مين؟ القرآن الحق. يبقى آيات الكون ستأتي موافقة لآيات الإيه؟ حتى يتبين لهم أنه الحق. وكلمة سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق بتوحي لنا إن اللي هيدينا آيات الكون وأسرار ده يمكن مش مؤمنين، لأن معنى حتى يتبين لهم أنه الحق يبقى كانوا مش فاهمين إن ده الحق. لكن المؤمن فاهم إن ده الإيه؟ إن ده الإيه؟ الحق. القرآن لما يجي
نلاقي الحق سبحانه وتعالى أراده إعجازا، لأنه لا يمكن أن يأتي بمعجزة الخلق نفسهم لا يعرفون عنها شيء. ما يمكنش انك تيجي تتحدى واحد كسيح وتقول له تعالى اما اتحداك في حمل الاثقال، يمكنش. لازم تتحدى واحد في عملية هو بيعملها، انما تتحداه. انت تيجي تتحداني في رفع الاثقال، انا قلت لك ان انا بعرف اعمل اثقال؟ لا، ما قلتلكش ان انا بعمل اثقال. اذا ما يمكنش. فاذا لما يجي يقول ان القران جاء فتحدى العرب واعجزهم، اوعوا يعني العرب يذلوا في نظركم، لا، ده تحدي القران للعرب شهاده للعرب على انهم متفوقون في الكلمه. شهاده للعرب على انهم متفوقون في دنيا الكلمه. وما دام متفوقين في دنيا الكلمه يبقى هم دول اللي لما يغلبهم القران يبقى في حجه. انما انسان مش متفوق في حاجه وبعدين تغلبه، مفيش فوق لك ابدا. يبقى اذا لازم يكون الجماعه اللي هيجي لهم القران دول في المحيط المحمدي لازم يكون عندهم نبوغ الكلمه. ومعنى نبوغ الكلمه يعني عندهم الاداء الجيد المستميل المعبر المطرب المعجب. نقوم نقول له ده كلام عال قوي. طيب الاداء الطيب المعجب المطرب اللي مألوف عند العرب شعرا ونثرا وخطابة، ننظر موقع محمد صلى الله عليه وسلم منه. موقعه ايه؟ عاش رسول الله الى سن 40، وما عهد عليه الا كلام عادي، مش زي البلغاء، مش زي قس بن ساعدة، ابدا، مش زي اكسم بن صيفي، مش زي ابدا، كلام عادي، حتى مش زي طبقه يعني عاليه لها بلاغه، ولا له علاقه بالحكايه دي خالص. شوفوا بقى الفكره جايه ازاي، مع انه جاي يتحدى بلاغه. اما هو قال لك عايز يتحدى المرتاضين في البلاغه بانسان لم يشهر عنه انه قال شيئا في البلاغه علشان نعرف انها مش من عنده. ولذلك انا كنت بقول العبقريات الادائيه او المواهب اللي موجوده في البشر، ما هو العقد الذي تاتي فيه مواهب الناس؟ العقد هو وجدناه في اخر العقد الثاني واوائل العقد الثالث، تنشا الموهبه والعبقريه والنبوغ. انما في واحد نبوغه وعبقريته ما بتنشاش الا في سن ال40. مش عبقريه ابدا تتاخر ابدا لسن ال40 دي ابدا. طيب لما يفاجئ كده العالم بان محمد بن عبد الله الامي اللي ما عهدش عنه لا خطب ولا كتب ولا قال شعر ولا عمل ولا ارتاض في دنيا البلاغات، وبعدين التفت لقاه قال كلام يعجز عنه اصحاب هذه المواهب. نقول له طيب الموهبه دي تفجرت امتى في محمد؟ سن ال40 كانت عنده وحجزها الى سن ال40 وبعدين فجرها؟ مش معقول. ليه؟ لأنه يعيش في عالم يموت فيه الناس. هل كان يضمن أن يعيش إلى أن يفجر هذه العبقرية في سن ال40؟ إذن هي ما كانتش عنده ثم جاءت له. ولذلك القرآن لما جه يعرض المسألة دي العرض اللي بيدك أفكار المتشككين في القرآن، وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. أصلا مش اللي قايله، هو أنا اللي قايله علشان أبدله؟ قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف أن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. شوف القوة بقى. قل، ربنا بيعلمه يرد، لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. طب ما أنا قاعد وياكم 40 سنة، سمعتوني قلت كلمة ولا قلت قصيدة ولا قلت شعر ولا خطبت ولا
شوف بقى ازاي، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون. اعقلوا واعرفوا النادي لو كانت عندي كانت يبقى لها صدى من زمان. ثم من الذي ينسب اليه الكمال فيرفض الكمال ويقول مش بتاعي؟ ده الناس بتدعي كمالات الغير، تسرقها، بتسرق الكمال من الغير. فواحد الناس بيقولوا له لا ده انت اللي قايل الكلام ده، يقول والله لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا ادراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون. افهموا. وبعد ذلك نيجي نلاقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ياتي لنا بكلام يقول ده قرآن، وكلام تاني يقول ده حديث قدسي، وكلام ثالث يقول ده حديث نبوي. كم لون من الكلام يؤثر عنه؟ 3. شيء قرآن، وشيء حديث ايه؟ قدسي، وشيء حديث نبوي. طب هاتوا لي اي عبقري من عباقرة الاداء في الدنيا من يوم ما انخلقت يكون له 3 اساليب، لكل اسلوب طابع مميز لا يشتبه بغيره، وبعدين يقول انا النهارده هقول كلام نحطه في بند القرآن، وهقول النهارده كلام نحطه في بند الايه؟ الاحاديث القدسيه، وهقول النهارده كلام نحطه في بند الاحاديث الايه؟ مش ممكن ابدا لكل واحد 3 شخصيات اسلوبيه، بل لكل واحد شخصيه اسلوبيه ان حاول ان يمنعها لازم تغلبه. فكيف استطاع ان يقول هذا قرآن وهذا حديث قدسي وهذا حديث نبوي 3؟ الله، شيء عجيب. تبقى دي دليل صحيح على انها من عند الله مش من عنده. اذن التشخص الاسلوبي فيما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمنهج اللي هو القرآن، اللي هو الحديث الايه؟ القدسي، اللي هو الحديث النبوي، دي شهادة على انها اساليب متميزة، مش اسلوب واحد ينفعل مرة فيصير انفعاله قرآنا، وينفعل مرة اخرى فيصير انفعاله حديثا قدسيا، وينفعل مرة ثالثة فيصير انفعاله حديث نبوي. إذن فالحق سبحانه وتعالى ساعة أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم وفاجأ الناس بهذا البيان، ابتدأوا اتلخبطوا زي ما بيقولوا، عايزين يكذبوا مش عارفين يقولوا يكذبوا ازاي. اهم قالوا ده ساحر، قلنا لهم بكل منتهى البساطة طب ما دام ساحر وسحر الناس لماذا لم يسحركم انتم عشان تؤمنوا بيه زي اللي امنوا؟ لو كان ساحر ما كنتوش امتنعتوا عليه، كان سحركم انتوا الاخرين. انما كونكم دلوقتي لحد دلوقتي قاعدين من غير سحر يبقى دليل على انه مش سحر يا كذابين. طيب يقولوا ده مجنون تقول لهم ما هي الجنون ده هو ايه؟ الجنون العمل على غير رتابة، يعني عمل ينعمل كده من غير كده. فهل العمل بتاع محمد عليه الصلاة والسلام على رتابة؟ لا، ده على خلق. ومعنى الخلق الصفة الراسخة في النفس اللي يصدر عنها الفعل بيسر وسهولة. ادي معنى الايه؟ الخلق. فلان يقول لك خلقه الصدق، ان كان بيتكلف انه يبقى صادق يبقى مش خلق، انما الصدق يحصل عنده كده ايه؟ طبيعي. ودي ولذلك بيقول لك الصدق يبقى ملكة. الاعمال الجوارحية فيها حاجة اسمها تسمعوها يقول لك العمل ده بقى آلي. آلي يعني ايه؟ يعني الفكر ما عادش له قوي دخل فيه. فلما يقول لك آلي يبقى ما عدتش بتتعب. مثلا لا مؤاخذة، الانسان لما يتعلم الخياطة اول ما بيروح يتعلم الاسطى بتاعه ايه؟ بيديله الابره والفتله وحته قماشه كده ويقعد بقى يلضم في الابره. يجي يلضم في الابره كده يقوم الفتله اثرها تطلع طويله تنتني، يقوم يقصرها المره دي شويه
وبعدين يجي يحطها تاني مثلا مره، يقوم يلاقي فيها مثلا الزغباره دي عماله يقوم يمسكها وايه وينتفع، وبعدين برضه ما تجيش يقوم يمسكها وبالله بريق وايه ويبرمها، وبعدين يجي يحط مش عارف ايه دي عمليه تكليفيه تقعد على ما يلضم الفتله. كل التجارب الجزئيه في كل حركه علمته حاجه. لما يتعلم كل الحاجات مره واحده وساعه ما يمسك البتاع كده ويروح عاملها ويقول له مش عارف ايه، بقت آلية. آلية يعني ايه؟ تصدر الافعال بيسر وسهوله مش بتعب. اللي بيتعلم سواقه السياره الاول يقول له اقعد ووزن نفسك واعدل المرايه ادي يا حبيبي، ويقعد يديله شويه رسوق، وبعدين يقول له افتح المش عارف الايه، وبعدين يقول له اعدل دي وحط دي على رجلك على هنا ورجلك، وبعدين يقعد بقى يتلخبط، وممكن يمرار يجي يدوس على البتاع اللي على البنزين، يدوس على مثلا، بتحصل الحاجات اللي زي دي، فيقال لسه العمل ما بقاش آلي. انما بعدين يتعلم ويقعد يكلمك ويمكن وهو نعسان يجري العمليات دي، اهو يقال ان العمل آلي. العمل كذلك الخلق، اذا صدرت الاعمال بيسر وسهوله على الخلق على صاحب الخلق يقال انه ايه؟ بقى خلق طبع ثابت فيه، ما يعرف ما يقدرش يكذب. انما قال لك لا نكذب فيه دي، طب عشان خاطر فلان نصدق فيه ايه؟ تقول لا مش خلق بقى. اذا فالخلق معناها ايه؟ انطباع النفس على السلوك انطباعا ييسر الحركه فيه بدون فكر. فيقال فلان خلقه الكرم اذا كان كرمه كده ما وخلقه الصدق، خلقه الامانه، خلقه. طيب انتوا شاهدين بان محمد ايه شكله؟ خلقه. يبقى ما دام خلقه يبقى حاجه رهن لملكه ثابته في نفسه، يبقى مش مجنون. ولذلك شوف نون والقلم ما انت بنعمه ربك بمجنون، ويجيب الدليل وانك لعلى خلق عظيم. هو المجنون يبقى له خلق؟ ما يبقاش له خلق عشان تصدر عنه، ده بتصدر الافعال كده اهو زي ما تيجي. يبقى ربنا قال إيه؟ انك لمجنون وانك لعلى، يبقى انك على خلق عظيم، اي بشهادتهم، بدليل انهم بقوا كانوا كافرين به وما يجدوش امين يعينوا عنده الاشياء اللي هو شو التناقض. اذا فكل ما يقولوا على حاجه تطلع كذب، كل ما يقولوا على حاجه تطلع ايه؟ تطلع كذب، لدرجه انهم هم نفسهم قالوا ايه؟ اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من السماء. شوف الحمق، هذا حمق. طب ان كان هذا هو الحق يبقى كان المنطق يقول لك اهدينا له. انما يدل على ايه؟ على انهم كارهين الحق من ده، كارهين الحق. فان كان الحق اللي جايبه ده لا بقى الدنيا نموت احسن. الله ليه؟ من كان الحق من ده ربنا يهديكوا له وخلاص. بدليل انهم يقولوا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. اذا فالقرآن في ذاته لا اعتراض عليه، ولكن الاعتراض فقط ان يكون على يد هذا. يبقوا انتم مش موضوعيين في الحكم. الموضوع في الحكم يبقى ملوش دعوة الا بجوهر الشيء، ملوش دعوة بمن جاء على ايه؟ بمن جاء على يده. اذا القرآن اخذ هذه الضجة عند المؤمنين، وعند كل ما ينزل على المؤمنين يزدادوا ايمان، وكل ما ينزل على الكافرين يحاولوا منهم يجدوا فيه منافذ، ما يجدوش ابدا، ما يجدوش منافذ، الى ان انتهى الامر وايه؟ وامن. الحق سبحانه وتعالى حين يعطي رسله منهجا، الحق غيب، حين يعطي يبقى عطاؤه غيب، عطاؤه غيب. فيجي لما يعطي المنهج للرسل يحدد عطاء المناهج للرسل، يقول وما كان ايه لبشر ان يكلمه الله الا وحيا. طبيعة التكوين البشري ما تقدرش تستقبل عن الله مباشرة، يبقى لازم وحي. وحي يعني ايه؟ وحي يعني ايه؟ الوحي هو الاعلام بس بخفاء، الاعلام بخفاء. الوحي ما دام اعلام بخفاء يقتضي موحيا ويقتضي
موحى إليه ويقتضي موحى، مش كده ولا إيه؟ ربنا يوحي للملائكة، مش كده؟ طيب، وربنا يوحي للنحل، مش كده؟ وربنا يوحي لغير أنبياء وهو إيه؟ أم موسى مثلا. والشياطين برضو يوحون إلى مين؟ بعضهم يوحون إلى أوليائهم. لكن الوحي حين يطلق كلمة وحي مش مطلق الإعلام بخفاء، لا، الوحي إعلام من الله لرسوله، ده الوحي الاصطلاحي. فإذا أطلقت كلمة وحي يبقى إعلام ممن؟ من الله. لمين؟ لرسوله. ودوك يبقى وحي اسمه وحي لغوي، إنما الوحي الشرعي إعلام من الله لرسوله. وما دام الله حين يكلم بشرا يوحي إليه لا بد له 3 طرق. الطريقة الأولى: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب زي ما كلم موسى، أو يرسل رسولا زي جبريل مثلا. يبقى كلمة الوحي الأولانية مطلق الإلهام. ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا إيه؟ وحيا، يعني إلهاما. ربنا يقذف في قلبه كده الحاجة فيعملها. طب ما في حاجات بتقذف في قلب الناس كتير، نفرق بينها ازاي؟ أم قال لك ساعة يكون القذف من الحق للمعنى في نفسك تجد التسليم المطلق لكل ملكات نفسك، ما تجدش فيه معارض أبدا أبدا. ولذلك يمكن الخاطر يجي بأمر مناقض للعقل عادة ومع ذلك لا تعارضه. ومع ذلك بنضرب مثل: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. طب بالله قول لي أي واحدة كده إما تخافي على ابنك ارميه في البحر. طب بالله دي يعني حد يقبلها؟ ها؟ بقى تنجيه من موت مظنون إلى موت محقق؟ كلام مش. لكن أم موسى خدتها تمام. يبقى إذن الوحي من الله اللي هو الخاطر يقذف في قلب الإنسان إن لم يوجد له معارض من ملكات النفس يبقى. ليه؟ لأنه الوارد الأعلى، والوارد الأعلى لا يمكن أن تصدمه ملكة أدنى. إنما الخاطر الثاني اللي يجي اللي هو الخاطر اللي يجي إيه؟ بمناسبته تقول لا ده دي كذا دي كذا، دي كما تقولش فيها أبدا دي كذا، لأن معناها فيها الانصياعية. زي ما أوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا، انصياعية. أوحى إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. وبعدين طمنها قال لها ما تخافيش ولا تحزني، وادالها الحيثيات. قال لأنني أصدرت الأمر إلى اليم فليلقيه اليم بالساحل. مش أخبرها أن اليم سيلقيه بالساحل، ده أسمعها أمر الله لليم، أسمعها أمر الله لليم. مش قال لها ده أنا قلت لليم إنه يبقى يرميه بره، ده قال فليلقيه، وهذا أمر لمين؟ فكأنه بيطمنه بيقول الأمر صدر مني للبحر إنه لما يترمي فيه يلقيه فيه، مش خبر منه، لا ده بيقول لها الأمر صدر، انتهت المسألة. فده وجد فيه إيه؟ الاطمئنان. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. كل الرسالات بتأتي فيها ال3 أشياء دي: يا يوحي بخاطر، ولكن روح القدس نفس في روعه، يعني جاء الخاطر ده في إيه؟ في نفسي. كلمني الله بفرضية الصلاة، كلمه من وراء مثلا حجاب، مثلا أرسل رسولا اللي هو إيه؟ جبريل. كل أعمال التكليف تصدر بال3 طرق، لكن القرآن لا يثبت إلا بطريق واحد. لم يجئ القرآن نفسا في الخاطر، ولم يجئ القرآن كلاما من وراء حجاب، وإنما جاء القرآن بواسطة إرسال رسول.
عشان تبقى علامة، لأن الخاطر من الممكن النفس يمكن، لكن ساعة ما يجي الرسول ويجي الرسول بقى بصلصلة الجرس كده تنبيه على انه هوب استعد يا محمد، ده حصة الوحي جت، يقول اسمع صلصلة زي صلصلة الايه؟ الجرس، وبعدين شكله يتغير، يسمعون حول رأسه كدوي. إذن فيه تغيير كيماوي في ذات محمد، يبقى ده مش ممكن يلتبس أبدا. إذن فالقرآن إنما نزل بإيه؟ لم ينزل القرآن بالوحي الأول اللي هو النفس في الروح، ولم ينزل بالكلام من وراء حجاب، وإنما نزل بواسطة إرسال رسول، لأن إرسال الرسول هيجي العملية في محمد عليه الصلاة والسلام تحدث في نفسه ما يطمئنه على أن دي مسألة ما فيهاش شيء، ما فيهاش شك، شكله يتغير. يقول لك إذا كان قاعد في حد وركبته على واحد زي ما يكون جبل، إذا كان على دبة تقط. كل العمليات دي دليل على أن فيه، ولذلك ثقل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم أول الأمر، وبعدين فتر الوحي شوية فاشتاق النبي للوحي. الشوق عادة للعمل للشيء يزيل تبعات التكلف فيه. يعني في حاجة تاخدها الأول بمشقة وبعدين تتعب، وبعدين بعد ما يروح التعب تدرك حلاوة المأخوذ. فإذا اشتقت أنت إلى المعطي، الشوق بتاعك ده بيديك طاقة تتحمل فيه متاعب الايه؟ ولذلك ورفعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الوحي بقى يجي عليك بقى يجي عليك خفيف. فكل آيات القرآن ثبتت بالطريق الثالث، وهو إرسال رسول. الرسول صلى الله عليه وسلم حين يستقبل القرآن قد يطول استقباله للسورة الطويلة. انظروا بقى إلى الدقة، أو كنا ناخد زمان لما نقول لك اعمل ميزان المسألة، شوفها صح ولا مش ولا غلط. يوم يجي مثلا تنزل السورة الطويلة ثم يسرى عن رسول الله فيقول أوحي إلي كذا، ويقعد فيكتب مين؟ الصحابة. طبعا يكتبوا كلام على من الممكن انني اقول لك اقعد اتكلم لك ساعتين واقول لك اكتب كلام جالي، انما العذره مش هنا. بعد ما تسجله عليا وتكتبه برافو عيدوا، قال هم يكتبوه بعدين هو يقراه في الصلاه. زي مين؟ طب هات واحد كده يتكلم نص ساعه بس، نص ساعه، وبعدين قول له سجلنا بقى الكلام، قول لنا بقى انت قلت انت قلت لكن هم يسجلوا الكلام الطويل ده وبعدين هو يتلوه قرآنا في الصلاة فيأتي طبق ما نطق به. ولذلك جاءت المتشابهات علشان تدلك على الدقة الصعوبة. تيجي الآيات لا طب ازاي يعني المعقول ان ناخد المعنى الإجمالي؟ المعنى يقول لك ان ذلك من عزم الامور. يعني اشمعنى ان ذلك لا من عزم الامور؟ الناس تيجي تقول لك دي جايه ليه؟ يقول له لا دي جايه علشان تبين لك الدقه في انه هو مش بيقول كل كلام كده، ده كل كلام محسوب. وحتى في الكتابه برضو القران له كتابه، بعض الفاظه له كتابه خاصه عشان يديله قداسه. يقول له مش زي اي كتابه. تقوم انت تيجي تلتفت ليه كتبوا المره دي كده ودي المره دي كده والمره دي. الله، امسك ايات الربا في القران، كل كلمه ربا في القران مكتوبه بالواو الا ايه واحده مكتوبه بالالف. وما اتيتم من ربا ليربو في اموال الناس مكتوبه بالالف. لو ان المساله رتابه كلمات كانت كتبت كلها زي بعضها. امسك تبارك الذي بيده الملك، امسك المعجم المفارس وشوف كل تبارك تجد بعضها محذوفة الألف وبعضها. اقرأ بسم الله، بسم الله
تقوم تجد محذوفة الايه؟ الالف. اقرأ باسم ربك تجدها فيها ايه؟ الله. يبقى يدل على ان المسألة مش رتابة كلام، ده المسألة كل كلمة او كل نزلة من الوحي بشكل خاص وبأسلوب خاص، وما بيختلطش جلسة بجلسة. وما دام ما بتختلطش جلسة بجلسة يبقى إذن محمد لا تصرف له أبدا في شيء، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى ما يحبه.